السلام عليكم طلابنا الاعزاء. نبلش وياكم اخر محاضره بالفصل الثالث، هو تاثير الاس الهيدروجيني، النوع السادس بالذوبانيه، النوع السادس في الذوبانيه، النوع السادس في الذوبانيه. شلون اعرفه هذا النوع؟ شلون اعرفه؟ يعني اقول هذا نوع سادس. يحتوي السؤال على بي اتش، يحتوي السؤال على بي اتش. من القى بي اتش؟ من القى بي اتش او القى بي اتش، بس هو احنا نقول يحتوي على بي اتش. اكثر الاسئله اللي موجوده عندنا من يحتوي على بي اتش اقول هذا نوع، النوع السادس. مراجعه سريعه، كم نوع عندي من الذوبانيه؟ سؤال وزاري 100%، 10 درجات على الذوبانيه، من ضمنها بفر. شغلتين ثابتات اساسيات يصلحون من ثوابت الكيمياء. كم نوع من الذوبانيه عندنا؟ 6 انواع من الذوبانيه. النوع الاول حساب الذوبانيه المولاريه، وحساب الذوبانيه الجراميه، وحساب كي اس بي اللي هو حاصل ثابت الاذابه. هذا موجود النوع الاول ونستخدمه في الانواع الباقيه. النوع الثاني عليه مثال واحد، هو حساب ادنى تركيز. يعني شنو حساب ادنى تركيز؟ ايجاد احد تراكيز ايونات المواد الناتجه. تمام. النوع الثالث اقل داله حامضيه. شوف كلها تعطيك اياها نقاط. اقل داله حامضيه هو حساب شنو؟ اقل داله حامضيه بي اتش. واذا قال لك بالوزاري فكره خارجيه، حساب اقل داله قاعديه هو حساب بي او اتش. هذا نوع صار ثالث. النوع الرابع يجيك بالسؤال هل يحصل ترسيب او هل يترسب؟ قلنا نروح ندور على شغلتين، شنو هي؟ كي اس بي وكيو اس بي، اثنيناتهم وتقارن بيناتهم حتى تعرف يترسب او لا يترسب. هذا النوع الرابع. النوع الخامس الايون المشترك. الايون المشترك في الذوبانيه، وقلنا راح يعطيني شنو؟ محلولين، محلول شحيح الذوبان ومحلول قوي. والمحلول القوي المضاف راح يحتوي على احد ايونات الملح شحيح الذوبان، يكون عندي ايون مشترك. اما النوع السادس والاخير هو هنا، وايضا هذا جاي السؤال وزاري، يحتوي على بي اتش. يعني النوع السادس في الذوبانيه يحتوي على بي اتش. رد لي سؤال نفس التمرين ما بالتغيير. يلا ايش قد؟ مثال انتبهوا، هذا السؤال وزاري طلابنا الاعزاء 100%. مثال 3/21 وزاري. هذا السؤال وزاري. احسب، شوف على الرقم ده يقول لك احسب الذوبانيه المولاريه. يعني النوع الاول، قلنا النوع الاول نستخدمه في جميع الانواع المتبقيه من الذوبانيه. احسب الذوبانيه المولاريه لهيدروكسيد المغنيسيوم. اللي هو شنو الرمز مالته؟ MgOH/2. هذا ملح شحيح الذوبان. كمل. KSB شو يساوي؟ 1.8 في 10 سالب 11 في محلول مائي ثبتت درجة حموضيته عند بي اتش يساوي 10.5. شوف انطاك بي اتش. من انطاك بي اتش؟ هذا النوع السادس. علما انه لوغاريتم قد 3.2 0.5. ها هي مع بساطة السؤال عندك مباشرة، من بما انه عندي او اتش اقدر انا من البي اتش اطلع تركيز. ليش تركيز الاتش؟ لان عندي اللوغاريتم مالته 0.5 من شوف قد مهم قوانين الهيدروجيني. من قوانين الهيدروجيني، هذا جواب للسؤال. من قوانين الهيدروجيني راح تقول له تركيز الاتش تمام يساوي 10 سالب بي اتش، ويساوي 10 سالب بدال البي اتش اضع
10.5. من قوانين الأس الهيدروجيني قلت لك يحتوي على سالب وبوينت، نعطيه رقم أكبر، زائد 11 ناقص 11. هاي عندك هنا تقسم، فنجي يساوي 10 سالب، ماكو سالب لأنه موجب، أطرح مع إشارة الأكبر 0.5 حتى إذا ما أكتب الموجب عادي. تمام. في 10 سالب 11، بدال ال10 أو 0.5 نكتب 3.2. فيصير هنا التركيز ليش مالتنا شو يساوي؟ هنا قلنا 3 عفوا 3.2 في 10 سالب 11، ولا تنسى الوحده مولاري. زين استاذ انا شو اسوي بالاتش؟ انا عندي بالسؤال الاو اتش، اكتب العلاقه ما بين تركيز الاتش والاو اتش. وايضا من قوانين الهيدروجيني تركيز الاتش الموجب في تركيز الاو اتش السالب ويساوي كي دبليو، ويساوي بدل الكي دبليو 10 سالب 1، لان نحتاج القسمه مالته. نعم 1 في 10 سالب 14. او اتش هو انا اريده سالب، هنا 3.2 في 10 سالب 11. نكمل هنا الاو اتش السالب مع المجهول بالاسفل، منو مع 3.2 بالاسفل بالمقام 3.2 في 10 سالب 11. فوق عندك 1 في 10 سالب 14. هذا يصعد لي فوق يصير 10 سالب 3. هنا شغل رياضيات، ازحف هذا البوينت تمام واضيف صفر. نجي نقسم 10 تقسيم 32، ما بيها 0.0، بيها 3 هنا 6 9 4، ما بيها 0، بيها 1 32، شد بيها 8، ما بيها 0، بيها 2. وتوقف هنا 3 مراتب بعد البوينتات، فيصير عندك الناتج مالتك هنا 0.312 في 10 سالب 3. هسه نكتب الشحيح الذوبان مالتنا، المعادله ام جي او اتش باي 2. شحيح الذوبان سهمين، هنا ام جي موجب 2 زائد 2 او اتش سالب. هسه شو يقول؟ احسب الذوبانيه المولاري لهيدروكسيد المغنيسيوم، لهيدروكسيد المغنيسيوم. تمام. يعني اوجد تركيز الام جي، لانه الاو اتش احنا وجدناه، يعني هذا هنا مجهول، تركيز الام جي مجهول. تمام. والاو اتش قلنا اذا يحتوي على التركيز قبل هنا تربيع، قبل تربيع، ف 0.312 في 10 سالب 3. نكتب القانون كي اس بي. كي اس بي يساوي حاصل ضرب التراكيز المولاريه لايونات المواد الناتجه هنا او اتش السالب الكل تربيع. كي اس بي عندي بالسؤال 1.8 في 10 سالب 11، ويساوي ام جي موجب 2، هذا مجهول. والاو اتش عندي التركيز مالته 0.312 في 10 سالب 3 الكل تربيع. نفتح التربيع مع المجهول بالاسفل، نكتب هنا الام جي، ام جي موجب 2، تركيز الام جي موجب 2 يساوي مع المجهول وين بالاسفل، بس نفتح التربيع يعني نضرب 0.312 في نفسه. جد الناتج النهائي يطلع لك للتربيع، لا الضرب مال هذا 9.61 في 10 سالب 6. هنا عندي 1.8 في 10 سالب 11، هذا يصعد لي فوق يصير عندك 10 سالب ايه. ليش؟ احتمال غلط بالطباعه، احتمال غلط بالطباعه. عقب محرك البوينتات انت النتيجه هاي يعني محرك ايش قد؟ هنا ايش قد؟
3.1 يعني مقرب هنا، مقرب لان يقول لك هذا راح تضربه في نفسه مرتين ياخذ عندي وقت، فهنا بالوزاره تقدر شو تقول له؟ تقول له تقريب حتى يصير عندك شغل سهل 1.31 تضربه في نفسه مرتين يصير اسهل. نعم. -4 امزحها في البوينت صح ولا مو صح؟ هنا صار 3.1 -4 هذا كله شغل رياضيات. يعني هنا نمزحها في البوينتات طلابنا الاعزاء، يعني من ناحيه الشغل اللي موجود بالملزمه هذا البوينت يزحف وين؟ هنا، وهذا احنا مقربيه راح يصير عندكم 10 -4 10 -4 عادي ما عندي مشكله، -4 راح يصير هنا -8 تمام، -8 وهنا مضبوط 9.61 مضبوط. هذا راح يصعد لي فوق ايش راح يصير عندكم؟ -4. هذا عادي يعني كله شغل رياضيات ما ياثر على الحل مالتنا. في ايش قد؟ 1.9 يساوي اذا هذا تركيز الذوبانيه، ولازم تقول له مولاري او مول على لتر، الاثنينات نفس الشيء. طلابنا الورود الاعزاء هذا السؤال وارد وزاري. نعم. صحيح يصير -3 ليش؟ مضبوط يصير -3 يصير هنا -3 ما يخالف بالطبع اولادي، او فرق البوينتات ما لك علاقه. نعم. الناتج النهائي هذه نقص لك اياها ها؟ يعني التقسيم مال 1.8 على 9.61 ايش قد؟ 0.187 انتبه بابا، -3 هذا راح يتقرب السبعه تنطي من ل8 راح يصير 0.19 تمام، في 10 -3 هذا راح يزحف البوينت. طلاب هذا كله شغل رياضيات ما ياثر، ان بقيت نفسه او حولته ما عندي اي مشكله تمام. راح يصير 1.9 في 10 -4 مولاري. كل يصير طلابنا الاعزاء الهدف الرئيسي اعرف انه الذوبانيه اذا بيها بي اتش اطبق قوانين الاس الهيدروجيني حتى احصل على الاو اتش. ليش احصل على الاو اتش؟ لانه ملح الشحيح الذوبان بي او اتش، حتى من عنده اوجد تركيز الام جي واطبق هذا الشغل مالتي. اما هنا طلابنا الاعزاء شغل رياضيات بكيف الطالب هنا يريد يقرب يريد ما يقرب بكيفه، يريد يحول البوينت ما يحول البوينت كله بكيفه، ماكو. المهم شغل رياضيات ما له علاقه، اهم شيء خطوات الكيمياء صحيحه. احد عنده سؤال؟ احد استفسار؟ انطيني. نعم. ايه لا ماكو هاي فكرته، ها هي ما عندي بيه اي فكره. ايه مباشر. هسه ناخذ سؤال اخر، رد لي السؤال هذا اخر سؤال. ترقيم قديم ولا جديد؟ جديد ايش قد؟ تمرين 3/19. القديم ايش قد؟ 3/24. هذا ايضا جاي وزاري، راح احل منه نقطه واخلي النقطه عليك الثانيه واجب. رد السؤال. احسب ذوبانيه هيدروكسيد الخارصين مباشره ZnOH باي 2. احسب ذوبانيه ZnOH باي 2 هيدروكسيد الخارصين في محلول ثبتت حموضته ايه الف. شوف هاي راح نجاوبه، الالف والباء عليكم. الف شنو؟ بي اتش يساوي 6. الباء بي اتش يساوي 9. اذا علمت ان الكي اس بي يساوي اللي هو ZnOH باي 2 شو يساوي؟ 1.2 في 10 -17 بس.
ثم ناقش النتيجه، ثم ناقش النتيجه. يعني يقول لك بعد ما تطلع هنا التركيز وبعد ما تطلع هنا التركيز ناقش النتيجه، تقول له لو زادت لو قلت الذوبانيه. انا ما اريد هذا، ما راح اشتغله هسه حاليا، راح اعلمك على الالف شلون اشتغلناه قبل قليل. من البي اتش اروح اوجد هنا، انا اشوف ما ياثر. عندك طريقتين للحل هنا، الالف تمام جيم، عندك طريقتين للحل لانه ما عندي لا بوينتات ولا لوغارتمات ولا كل شيء. يقدر الطالب، احلكم اياها بالطريقتين، يقدر الطالب يقول هنا اطلع مثل قبل شويه، اطلع تركيز الاتش، وتركيز الاتش يساوي 10 سالب بي اتش ويساوي 10 سالب 6. ما تقول زائد او ناقص، انه على الصحيح. من التركيز الاتش اطلع تركيز الاو اتش زائد تركيز الاتش عفوا في تركيز الاو اتش السالب ويساوي كي دبليو، وهنا يصير عندي تركيز الاتش 10 سالب 6. الاو اتش هو انا اريده تمام، هذا حتى ما حاجه اكتب الواحد قبل 10 سالب 14. ترى احنا الواحد طلابنا من نكتبها بس مجرد حتى تساعدنا بالقسمه. هنا عندي 10 عفوا او اتش سالب يساوي مع المجهول بالاسفل 10 سالب 14، هذا هنا 10 سالب 6 راح يصعدني فوق، يصير عندي 10 يساوي 10 سالب 8 مولاري. هذا شنو؟ تركيز الاو اتش. اكتب الطريقه الثانيه لايجاد الاو اتش، بي اتش زائدا بي او اتش ويساوي 14. بي اتش ايش قد عندي؟ 6 زائدا بي او اتش ويساوي 14. هاي يصير على ذاك الطرف، اذا بي او اتش يساوي 14 ناقص 6 ويساوي 8. اذا من البي او اتش شو اطلع تركيز الاو اتش يساوي 10 سالب بي او اتش ويساوي 10 سالب 8. اذا هذه الطريقه وهذه الطريقه اثنيناتهم صحيحه لانه ما ياثر عندي لا لوغارتمات ولا كل شيء. نعم هذه تحفظها، الكي دبليو تحفظها تمام، كي دبليو تحفظها. نكتب الملح شحيح الذوبان اللي هو زد ان او اتش باي 2 سهمين زد ان موجب 2 زائدا 2 او اتش سالب. هنا أنا عندي الزد ان انا اريده تمام، زد ان الاو اتش ايش قد؟ 10 سالب 8. هسه نجي نكتب قانون كي اس بي يساوي حاصل ضرب تراكيز ايونات المواد الناتجه كل منها مرفوع لأس يمثل عدد مولاته في المعادله الموزونه. كي اس بي عندنا 1.2 في 10 سالب 17 ويساوي زد ان موجب 2، وعندي هنا الاو اتش قلنا اذا اكو تركيز نربعه فقط، اتش سالب 8 الكل تربيع تمام، الكل تربيع. شغل رياضيات، اجيب هنا زد ان موجب 2 تمام يساوي مع المجهول بالاسفل وافتح التربيع، هذا مباشره اضربه، مو اربع تقولون سالب 8 في سالب 8 ما يصير لان هذا اس، يصير عندي 10 سالب 16، هذا 1.2 في 10 اس سالب 17 سالب 16 صعد الاعلى، صار عندي سالب 1 في 1.2 مولاري، هذا هو الزد ان موجب 2. نفس الطريقه تحلون بها هذا وبعدين تقارنون بيناتهم. كيفك يرهم، كل شيء يرهم. هنا 12 صفر، اكو طريقتين، يا اما الطالب يريد يحول هذا البوينت هنا يصير عندي 12 كبر هذا صغر هذا في 10 سالب 2، او بالعكس يقول الطالب استاذ انا اريد احول هاي هنا، 0.12 في ليش؟ اذا صغر هذا يكبر هذا يصير 10 بس اثنيناتن، فانت تدوخ روحك بهذه الامور كيفك، انت حليت بهذه الطريقه او بهذه الطريقه او بهذه الطريقه او توقفت
كلهن ان شاء الله صحيحات، كلهن صحيحات ما يأثرن، بس خاف حتى اشوف بالملزمه او بالكتاب والى اخره. احد عنده سؤال طلابنا الاعزاء؟ يا هو النوع السادس، النوع السادس راح نعطيك بيش بالسؤال، قول هذا النوع السادس وهاي الطريقه مالتها، تمام؟ قبل نفسها ما بها اي فكره، بس مجرد تحفظ ملاحظات مالتك وتطبق هذه الامور واضحه 100%، تطبيق مباشر. احد عنده سؤال؟ احد استفسار؟ الى هنا ننهي محاضرتنا لهذا اليوم، نتمنى لكم ان شاء الله التوفيق والنجاح، لا تفكر لها مدبر، والمية عندنا سهله، وركز وياي افيدك، مع السلامه.